لما الصبح بيفيق زهوره تمرق فراشة ملونة بلونين، توعى الطبيعة لما بيوعى زين. صف لي دواء تكبر شفافي. ناطرين الخلطة يا كبير. من زيت البلوط، شوية حليب، صاروا كريم. يخت أو طيارة خاصة؟ حسابك بالبنك كم صفر على اليمين؟ كم سيارة عندك؟ قبل مسألتي ولا بعد مسألتي؟ صمتك يرعبهم. وقفت قلت لك حر. لو بعرفها بالقبل لست كارلا بتوحم علي بجيب بنت مثلها. أوه حبيب قلبي. هناك إبراهيم تعرض لعملية خطف، إصابة كثير كبيرة. شو بتاخذ معك عشبة للنواب؟ بدك تخلص منه؟ الكل يعني الكل. في ميل الجمعة 10 لثلث المساء على LBCI.